مادام دوك ما كاينش الغاشي ما نقدر نعت لكم مليح. نكوبي من عند التليفون، نجمو بان نولي نعت لكم بالتليفون parce que راح يطفى. وائل تشتي صح صح عطيهم النجم. وائل هبط معاك هذا. واو هبط. هاك هبط معاك. نشارج. شوفوا دوك نبداكم بتركيبات تاع الدراري فيهم من عام وطلع. ضرب يعيط. هيا بارطاجيو وراكم. هادو تركيبات تاع الدراري كيما راهم لهنا ب 100,000. كاين يجيبكم قل. شوفوا هذا. هيا طلعوا معنا بارطاجيو. شوف ال tissu تاعهم هايل جاي فيه coton. شوفوا هذا واش به، هذا مع السروال يخرج حطه. شوفوا هذا تركيكو هكذا وتزيدي له مع سروال جين يخرج له حطات. فيهم les modèles، كاين les couleurs، كاين les tailles، ثاني الموديل اللي يعجبك. شوفوا هذا ثاني الفيرساس. ام امير البارح خيرت تركيوات باهيين وسراول، ثاني حاجة هايلة. ام امير اليوم ما بانتش. شوف كاين تركيوات غير هما فيهم les tailles من عام وطلع حتى 16 17 18 هم يلبسوا. شوف هذا بلا capuche. تريكو هذاك وراهم ما نعرف وراهم جاكوار هذاك اللي جبته. جاكوار داه الطفل ال blanc. داه الطفل مول الجاكوار هاك زرقو. وائل بعد زرقو علق غادي صوت تاعكم مشيت البارح حرت فيه حرتي اختي. تشري بمليون تسلكي 500. كاين حوايج اللي غال تي هزيتي des ensembles تاع 600 باينة بلي يطيحوا لك 300 واش 50%. دوك نشوف لك. سلكي النص خير من سلكي ب les prix قد قد. هذا خص يجيك 100,000. هذا ديروا مع السروال في الجين يخرج حيل. شوفوا هذا ثاني وشم. يعني دوك نعرفكم التركيوات بالحبه بصح كاين les séries تاعهم. شوفوا هكا هادو كيما راهم ب 100,000 حتى صغار يطيحوا لكم واحد 90,000 80,000 كل واحد وسومتو. شوف شوفوا هذا ثاني صبرا جميلا والله غير دوك نجيب لك التريكو. هذا يلبس، هذا تقدروا تلبسوه للبنات ولا الدراري حاجة مليحة. هذا انا حكمت منه في la couleur هذه بالذات. شوفوا واش به. وراكم بارطاجيو وطلعوا معايا في ال live باه نولي لكم les ensembles. دوك راني نعاتلكم في التركاوات هكذا حتى تطلعوا وطلعوا معايا باه نقدر نعاتلكم. صحيتي. شوفوا هذا ثاني فيليب مع السروال جين يخرج روعه. شوف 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 essentiel. شوفوا هذه السلة كيما راهي فيها تركيوات. ها اكل ها فيهم les tailles، كاين les modèles اللي يعجبوكم. شوفوا هذا ثاني فيرساس واش فيه جاي في style تاع الكبار. شوف اللي كانت تحوس على قش الدراري وراهي. هيا بنولي لكم les ensembles. نعم شوف هذو les modèles وهذو les modèles مش كيف كيف، نص منه ونص منه. شوفوا هذا ثاني في البرميليت. وينه الابيض جاكوار هذاك وينه blanc. كاين شفتي les modèles اللي كنت نعت لكم فيهم كيما راهم فيهم les tailles، فيهم les tailles وفيهم les couleurs مازالوا كاينين. كاين des séries تاعهم في النص الاهم اللي فات. بيتي جنتي اولادي، والله ما نقدر ن répondi لك. انا كنا، شوفي، كنا قادرين نخليو les prix كيما راهم وتجي تشريها بسومتو، فهمتي؟ الناس اللي راهم يجيو كامل عجبهم ال prix وكلهم ساعدتهم. واسمو اختي، حبيتي تجي اهلا وسهلا، ما حبيتيش تجي ثاني كيف كيف، وما كان له نبداو نزيدوا ونقصوا في الهضره، هذا ما كاين. ام اياد اهلا وسهلا. اللي ما الفي تجي عندنا، واسمو، عم بالو بينا كيفاش نقصوا. دوري منو منو من les ensembles اللي رانا دوك قدمناهم احنا 270 راكي تهضري عليهم. تروحي تشري السروال ب 300، تشري التريكو ما عباليش بقدا، الفيستا ما عباليش ثاني بقداها طيح لك. وحنا déjà الحانوت هذا تحل قبل رمضان بسمانه، صافي. ما ام اياد صباح النور. شوفوا نبدا لكم ب les ensembles تاع الاولاد الصغار تاع من 6 شهور حتى العامين. هيا طلعوا معايا غير باش نعطيكم les modèles كامل. شوفوا هذا، شوفي deuxième couleur، short في ال coton، حاجة مليحه. الاولاد الصغار اللي راهم دوك nouveau-nés، يعني صغار منا ان شاء الله للصيف يلقاوهم يلبسوهم بالبدول، وكم كيما تعرفوا الاولاد الصغار يحبوا البدول. tricot بال chemise تاع البنات. دوك سامحيني دقيقه، دوك نولي لك. ايمان، ايمان، دوك نولي لك دقيقة برك. نبدا لكم بتاع الدراري بالحاجة ومن بعد نولي لكم لتاع البنات. دوك نعطي لكم كلش. شوفوا هذا ثاني l'ensemble واش بيه. شوف هذا je pense يجيكم واحدة 60,000، كان يدير 120. شوف شورت في ال coton، فيه l'âge من 6 شهور حتى العامين، حاجة مليحة تاع ولاد صغار، حاجة دوامي. هذه حاجة دوم، هذه ماشي نقول لك تاين، parce que هذه حاجة دوامي. هيا جنة. منى، دوك نروح نعطيك les robes تاع عامين كامل، دوك نعطيك les robes ونعطيك les ensembles. دوك نبدا بتاع الدراري برك، parce que كاين اللي راهم demandé حوس على قش تاع الدراري. دوك نعطيكم قش الدراري من بعد نروح لكم البنات ياخ بالوحده. شوفي هذا، شوفي les couleurs تاعو. هذا فيه من عام ثاني حتى 8 سنين. هذه la couleur شفتوها، شوفوا في الغوج تاعو. شوف، partagez ال live، دوك نطلع لكم بالحاجه. هيا زيدوا طلعوا لنا live، partagez ال maximum. دوك شوف هذا فيه quatre couleurs، فيه الروج وفيه ال bleu، فيه ال noir، هذو هما، فيه ال blanc. شوفوا هذا، هذو كانوا يديروا normalement 295، تقسموهم على زوج قداه؟ منى، هذوك تبع la capuche كانوا يديروا 355، الفيستا مع التريكو تاعها. تفضل. برك تاع السروال. هاي. فيها سروال 5 7 سنين. كاين اللي فيها سروال وكاين فيها جيب. سروال. دوك يشوفك والا روح شوف مع la dame هذه، دوك هو اللي يجبد لك هاي. ارواح يجيني مزبوط سروال في ال jaune. شوفوا هذا، شوف. زرق المشي مرة. سامحيني تي، شوف، سامحني لك، هذو كيما راهم فيهم les tailles وفيهم les couleurs. هذو فيهم ثاني حتى ل10 سنين، les modèles كامل. كاين اللي فيهم من عام وطلع ل5 سنين، وكاين اللي من 5 سنين وطلع حتى ل10 سنين. دوك نولي لكم من قش البنات. تحوسي قش البنات ولا تاع دراري يا منى؟ شوفي، لا تحوسي لا قش البنات اكتبي لي بلي تحوسي قش البنات، قش دراري ثاني كيف كيف، باه نعرف واش نعطيكم. دوك اللي راهم يحوسوا على قش دراري نعطيهم في قش دراري. بديتكم قش دراري، دوك راح لكم قش البنات. شوف، شوفي هذا، شوفوا الشورت، شوفوا deuxième couleur، فيه البوردو هذا وفيه ال blanc وفيه ال vert militaire، فيه trois couleurs. فيها تسعة، فيها تسعة، فيها. سامحني نجيب، يا رب. لا لا. والله ما على بالي، لقيتها طايحة في الارض، نعتها لك. شوفوا هذا ثاني الموديل، صبروا نهبط لكم. نعتي لي في زوج. OK منى، دوك نعت لك في زوج. شوفي هذا l'ensemble، هذا l'ensemble انا يعجبني، هذا l'ensemble يصلح تاعي. شوفوا واش به، couleur تاعو روعه. يبراكم طلعوا لنا live، بارطاجيو ال maximum. دوك نعت لكم بالحاجه، بارطاجيو ال live. قد ما طلعوا ال live قد ما راح يكون ال live تاعي طول. قش بنات 5 سنين. ام اياد، دوك نعت لك ام اياد. نكملوا من قش الدراري برك ونوليو من قش البنات بالحاجه. شوف جا واش راهم يدزوا لي هكذا، نشوف لكم بالحاجه هكذا باه ما نخطوهاش على بعضنا. نعسو قش الدراري كامل، نعسو قش البنات. دوك ثم نعت شوية من الدراري ونروح لكم للبنات. شوفي هذا فين، شوفي. وينها ب 150. شوفوا هذا، شوفوا وش تسخف وتسخف. شوفوا la couleur هذه وش تاعها، شورت في ال coton بيه بالتريكو تاعو. قولوا لي هاد l'ensemble واش هذا؟ حاجة مليحة تاع وحاجه simple ومليحه مع basket blanc ولا noir تخرج حطه. ماشي لازم نشريو بالقش غالي باش نعرفوا باللي voilà باللي انا شرينا ولا عيدنا. هكذا ثاني حاجة مليحه. كيما دوك تعرفوا قالت يلحق العيد، مصاريف رمضان، مصاريف تزيد، قضيان منا كاين عنده كرا، كاين عنده يعني عندها يعجبها قش تجي تخطف ليش الدراري، والله اللي عندها البنات تجي تخطف لهم حاجة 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 حاجه، واللي يزيد يلحقوا ربي ويزيد يشيل لهم حاجة اخرى وخلاص. حلومه حلومه، صباح النور، صباح الورد. شوفوا ثاني هذا، شوفوا شوفوا ال style هذا واش به. شوف شوفوا الشورت تاعو واش مليح هايل. ال tissu تاعو ثاني جاي في ال coton يسخف، ماهوش من ال tissu اللي يدير الخمله ولا لا خمله لا حبه رقيقه. deuxième couleur ها هي في ال vert. شوفوا واش مليح. طلعونا live، بارطاجيو. نولي لكم هنا. شوفوا les ensembles هذو كانوا يديروا 265 وينقصوا، تقسموهم على زوج. كاين ب 130، كاين 260، 250، كل واحد وسومتو. هذو الخفاف كاين الخفاف وكاين اللي جايين شوية خشين. شوف وين وائل؟ ما نزيد نورينا عاتكم. فيها 12 ما فيهاش 14، بصح ما يلبسوا les tailles. شوفوا هذو ثاني تاع الصغار. شوف نجيب قد هذا l'ensemble هذا 145. ها كيما هذا l'ensemble ب 145، 145 تقسمها هذا زوج يولي لك 75000. شوفي والله غير هي même tricot تاعو تقدري تلبسيه مع سروال jean short. شوفي ال bleu تاعو واش مليح. منى منى ربي يحفظك اختي، زيدوا partage، طلعوا ال partage، بارطاجيو كيفها. منى اني قريب نروح لك القش البنات تاع منى، مادام راكي هكذا دوك نروح لك القش البنات. شوفي هذه فيه trois couleurs، فيه الروج وفيه ال vert وفيه ال bleu. شوفوا ثاني هذا الموديل، كون عطيتكم حبه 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 مش من كل موديل وفيهم des couleurs. شوفوا الشورت تاعو هذا. حلومه حلومه يعطيك الصحة، طلعونا live بنات. شوف اللي عندها خوتها، عندها الاولاد، عندها بنت خوها، ولد خوها، تعيط لهم يجيو يدخلوا، ما تراضيوش. نولي شوفوا les ensembles هذو جايين بلا capuche. قول لي هذا l'ensemble قداه وائل، قداه كاين؟ هذاك مالو 190. هذا كاين ب 190. ال prix تاعو تقسموها على زوج. هذا فيه غير la couleur vert militaire، جات فيه غير couleur واحدة. شوف هذا فيه العمر من هذا فيه من 5 سنين حتى ل8 سنين، من 5 سنين ل8 سنين. شوفوا هذا فيه، هذا انا ثاني، هذا ثاني يعجبني بزاف. انا هادو والله غير يجوني تاعي باهيين simples وباهيين surtout للدراري الصغار. non non سامحيني ما وينه لمينا سامح. les modèles اللي هذوك اللي ثم كامل فيهم، وهذو اللي منا ثاني كامل فيهم. شوفوا هذا، شوف هايل. شوف شوفوا ال vert pistache، اللي يحب ال vert pistache دوك نعطيكم. شوفوا واش مليح. بريتي عمرت خالية. شوف. سله. ها راح هبط، ما طاش عليه شيء. تجيب لك زرقو. هذا هنا يتبدل غير في الشورت، كاين des shorts تاعو جاي في ال bleu، كاين شورت تاعو جاي في ال vert pistache. شوفوا في ال bleu ثاني واش به. 600، 700، 820. ام نور، هكذا باش يشوفوا bien. كاين البارح قالت ما شفناهمش bien وما بانولناش. هكذا journée مش قادرة تجي طول ولا ماشي فيها تحوس bien، شوف هكذا بعقلها وتجي. كي تجي تخير طول تكون déjà décidée شو راهي حابة تدي، فهمتيني؟ شوف ام نور، باينة كي مزروبه تحوسي تشوفي قش النور. دوك نروح لكم القش البنات، اصبروا شوية برك. هادو des ensembles كيما راه. وين المحل من فضلك؟ ابتسام، الحانوت جاي في ال route سيلاك فوق l'arrêt تاع الحمام قدام مكتبة النهضة. normalement فيها، دوك يجي يشوف. شوفوا هادو كامل des ensembles تاع الدراري، دوك زدنا لكم بها، فيهم les couleurs وفيهم les tailles، هادو فيهم حتى 12 سنة، 14 سنة. شوف شوف. اللي راحت l'affaire هادي طفرت فيه. شوف هذو اكل فيهم les tailles، فيهم les couleurs، كاين شورت، كاين يتلبسوا des pantacourts، وكاين ثاني سراول. هذو سراول، هذو فيهم تاع 16 سنة حتى 18 سنه. الدراري اللي ما يحبوش يلبسوا les pantacourts ويلبسوا les shorts، كاين ثاني les pantalons. التركيبات تاعهم ثاني هذو ثاني يخرجوا مع سراول جيل. هذه خطيرة هذه. دوك نروح لكم القش البنات، دقيقة برك. ساعة. ها راني قريب نخلص الطابلو تاع الدراري باك، من بعد واش راكم حابين تسقسيو. هام التركيبات كيما اللي كنت نعطيكم في السله. شوفوا هذا، شوف الغوج تاعو واش به. هادو التركيبات كيما راهم ب 100,000. شوفي troisième couleur saumon blanc. الموديل هذا كاين ولا ما كاينش؟ سامحني زر نجيب، شوف له عايشك هذا الموديل. كاين هكذا الموديل هذا ورا. هادو des chemisiers معاهم des pulls من تحت. السلعة كاينه والله غير السلعة كاينه، السومه مليحة. تشري بمليون تسلكي 500، تشري ب2 ملايين تسلكي مليون. شوف هادو فيهم les tailles، فيهم الكبار وفيهم الصغار، كاين من عامين ل5 سنين وكاين من 6 سنين وطالع. شوفوا هذه ثاني القمجه واش مليحة مع سروال جين والله مع la toile ثاني تخرج حتى. شوفوا واش به. هيا partagez وطلعوا، اني رايحة لكم نلقاش البنات، اني رايحة ما تقلقوش. باه نبدا لكم قاش البنات، ما نبدا لكم. بديت لك بربو، بديت لك. تاع les pyjamas madame، ها هذوك هما مدام. شوفوا نبدا لكم من عامين وروح، من عامين ل5 سنين وطالع. دوك نبدا لكم بهذو les ensembles خفاف كيما كنت نعطيكم في تاع دراري باش تكونوا قد قد برك. هذو يتلبسوا style des pyjamas، هما انا يعجبوني des ensembles تاع خارجه، انا ما يجونيش des pyjamas. هذه صح بيجاما. هذو فيهم من عامين ل8 سنين، فيهم les couleurs وفيهم les tailles. شوف شوفوا هذه تاع ميكي ماوس، هذه فيها fuseau. شوف شوفوا المفتح لباسين ثاني. شوفوا troisième couleur، شوفوا ال jaune تاعها واش مليح. هذا ensemble تاع خرجه. هذو كانوا 295، تقسموا ال prix على زوج، هذو ب 180. هذا هيا partagez وطلعوا لنا live. يا الله، انا طلعت لكم فوق السلم ونعت لكم فيهم، دوك بنعت لكم les couleurs. هذو des pulls معاهم des shorts تاعهم، des ensembles. اللي ما تحبش تلبسوا لها مع شورت ولا تخلي لها شورت كاش مناسبة ولا البحر ولا. شوف هذه قاعدة تسمنوا الحبة الاخرى اللي نعت لكم البارح، فيه ال rose وفيه الموف، قاعدة الحبة الاخرى فيه jaune. وراهم اللي كانوا يحوسوا لقاش البنات. كاين 10 سنين في تركاوات تاع بلا. تاع بنات ولا تاع دراري؟ تسنيم، les pyjamas تاع البارح مازالوا تحبسوا تاع سرا ولا مازالوا كي هما كي تاع الرب؟ مازالوا كاينين، même هذوك عندنا ثاني منهم stock، بصح يعني يهزوا فيهم، ما بيش est-ce que تلحقوا بهم والله. ها هذو تاع بنات كاين تركب. دوك نروح لكم تركوات تاع البنات، هم كاينين. روب تاع مين؟ دوك نروح لك ليهم منى، راني نعرف في des ensembles، ودوك نروح لك les pyjamas ونعرف لك les robes بال tableau برك. les pyjamas ها هم، منهم des survêtements يقدروا يديروا بهم sport، يقدروا يديروا لهم des pyjamas في الدار. ها هم هذو les ensembles من عامين حتى 6 سنين، فيهم ثاني les tailles. هذو كيما راهم تاع سراول اللي راهم معلقين الفوق، كاين في la toile، كاين في الجين. عايشك، نقول لك خبي لي حوايجي العشية نجي نديهم، تقدري من فضلك؟ قولي لي على l'âge ولا l'âge واش راكي حابه، ما على باليش. يعني يكون بربي ان شاء الله من العشية كي تلحقي بهم منى، وقولي لي واش راكي حابة اختي. شحال البيجامات؟ وين بيجامات؟ كاين اللي كانت 285، 245، كل وحده وسمتها، كاين حتى تاع 100000، كل وحده وسمتها. يا اخي ماشي شرط شريت وصلي حتى المليون. هي اللي شوفي، هي احنا مدايرينها لازم تلحقي المليون باش تسلكي 500، يعني خير تقدري ما تشريش واحد، تفاهميتي وقتك ولا تلقاي وحده، كاش وحده من هنا في الحين تفاهميتي بيها تسلكيتي بيها، ماهيش مشكل. l'essentiel توصلي للمليون وتسلكي 500. تي وجارتك، تي وقتك، ولا ما على باليش كيفاه. هادو ثاني منهم des pyjamas، منهم des ensembles ثاني تاع خارجه، des fuseaux. شوفوا هاد هاي تاع البنات كاين، هي شوفي كاينه من 100000 وطلع حتى 285 les pyjamas، وكامل تقسميهم على زوج. شوف هذا ensemble، هذا ensemble ثاني ساخف، جاي style تاعو في style classique، tissu تاعو مليح، بارد مليح. شوفوا deuxième couleur في المطارد، ها هو ال rose تاعو. هذا ثاني فيه des tailles، normalement فيه حتى 9 سنين هذا. شوف هذا l'ensemble قاعد منه الحبة الاخرى، هذا ثاني هايل، كاين يدير 420. شوف شوف كيما هذو كل هذا هذا وهذا وهذا يديروا 295، 295 تقسميها على زوج. هذا اللي نعت لكم البارح، جاي فيه شورت من تحت وجاي من فوق جاي فولار. حوست اولاد من 4 سنين ل5 سنين. دوك نروح لك les ensembles التركبات اللي كنت نعت لكم فيهم في ال live. تحبي تزيدي تقلبي شوية live اللور ولا دوك نعاود ندير لك tour خفيف من ثم؟ دوك تشوفيها. تركوات كاين، سراول كاين ثاني سراول من عامين حتى ل5 سنين راهم يديروا 90000، جايين في الفيرساس، حاجة مليحة في ال jean clair. دوك نزيد نعتهم لك، سامحيني. شوف هذو ثاني اكل فيهم من عامين 5 سنين وطلع، les ensembles هذو اكل فيهم حتى les tailles الكبار. ماريا، والله ما فهمتك، واش قلتي؟ بيانات بيانات، والله ما فهمتك. شوفوا هذو les ensembles كانوا يديروا 590، 590 نقسمها على زوج، فيهم les couleurs وفيهم les tailles. هذو les ensembles من عامين ل5 سنين اللي راهم هنا. البيجامات كاينين من 100000 وطلع حتى 285، وتقسمي ال prix على زوج. ماريا، كاين les pyjamas، كاين في الربوب وكاين في تاع السراول ولا حبيتي. شوفوا هذو ثاني les jumpsuits، شوف. هيا بارطاجيو البنات، طلعوا معنا، بارطاجيو بارطاجيو، ونزيد نعطيكم حوايج مليح. زيدوا بارطاجيو، بربي ان شاء الله ندير لكم حاجة مليحه. اللي تبارطاجي، اللي تبارطاجي نساعدوها كي تزيد تجي، نزيد نقصوا لها شوية. اللي راهي تحوس على الروب، ها هذو كل فيهم من عامين ل5 سنين. شوفوا هذه واش مليحه، هذه quatre ans بصح تلبس عامين، موديلها هايل، جاية تلبس تجي gonflée تسخف. شوف شوف هذه الموديل. قاعدة تلقى في اللي راهي تبعث في la page، دوك نخلص live برك و répondيتها. في 7 سنين كاين، 7 سنين فيهم من عام وطلع حتى 16 سنه، 18 سنه. هام les robes والا وائل، قول لي الروب هذو تاع صغار من عامين 5 سنين قداه دار؟ 590، 520، 540. من 520 وطلع هادو لفات حتى 590، وكاين اللي 310، 400. شوفوا هذه تاع gilet قاعدة تحب الاخرى. شوفوا الجيلي تاعها في الغوش، تلبس gonflé تجي تاخر. هذو تاع صغار شويه، هذه من 9 سنين. هذو ثاني فيهم، هذو اكل فيهم des robes كامل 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 كامل، فيهم les tailles. وكاين موديلات فيهم من عامين حتى 16 سنه، ثاني موديلات كيف كيف. شوفوا هذه ثاني c'est cuir فيها بالبوليرو تاعها زايدة فيها les bas. هذه كانت دير 640. شوف كاين سراول combat اكحل، كاين oui تاع دراري يا خي دنيا، les pantalons تاع دراري ولا تاع بنات حوسي combat. شوفوا la robe هذه كيما ال jaune اللي كنت نعت لكم فيها والمونف. هذه فيها الغوش، فيها ال rose، وفيها هذا ال blanc. شوفوا معاها وائل تاع البنات. قولي لي قداش العمر تحوسي تاع البنات. هاي بيجاما اللي كانت تحوس على البيجامات. والا عايش كز هذو برك منا، هذو الحبات هادو ثاني les ensembles تاع les shorts فيهم من عام وطلع، فيهم حتى ل 14 سنه. نعم الكبيرة والا قد الربع الكبيرة 14 سنه. Normalement قعدت لي حبه. كاين دنيا مازالو ان شاء الله تاع بيهم قعدوا حبات برك، واحد ثلاثة ولا les tailles كبار 14، 15. هادو les pyjamas تاع البنات، هادو كانوا ب 180، تقسميهم على زوج ها. 520. 180. شوف سامحيني. دنيا روح. ماريا ربي يحفظك اختي. فوتي فوتي. هذو روب، هذو مازالوا فيهم غير الصغار، قعدوا من عامين حتى ل5 سنين برك. يتلبسوا تحت الركبة شويه، ما يجيوش طوال بزاف وما يجيوش شوت. 520، تقسمي ال prix على زوج. هاو l'ensemble تاع ميكي ماوس كانوا يحوسوا. نعم ال prix تاعها 520 وتقسمها على زوج، انا مديرين solde 50%، تجيك 200 واش. يا الله شوف هام ثاني les ensembles تاع دراري نديرهم ثاني من كيما اللي كنت نعطي لكم فيهم ال qualité تاعهم، راكم شفتوهم جايين كيما راهم في ال coton. دوك نعطيكم شوية بنات وشوية دراري. شفتي ال prix؟ هات فاصل. هذه قدام 160، عندك 160 ولا 160؟ هام les ensembles اللي كان تبقاش من عامين ل5 سنين، ثاني les ensembles تاع les jupes. ها شوفوا هذه كانت دير 245، 245 تقسمها على زوج، ها ال prix تاعها قداه كان 245. كيما راهم هادو تاع les jupes كاين، شوفي من عامين وطلع. شوفوا حاجة من حتى ب les bodys تاعهم تقدروا تلبسوهم لهم مع سراول جين ولا بكاش حاجه. شوف وراكم اليوم راكم راقدين، هيا partagez وطلعونا live. راني بحانه واني نعيط عليه جايكم باش نعت لكم. شوفوا هذو فيهم les couleurs، فيهم ال deux 5. شوف ال jaune تاع هذه فيها من تحت شورت وجاية jupe ب tulle، فيها من عامين ل5 سنين، فيها les couleurs. شوف سامحيني، هذا شورت، هذه ثاني كانت دير 245. حبات قعدت 12 سنة مدام، كاينه 8 سنين 12 سنة و15 سنة، هاي ثم مدام عاد. اذا هذيك غير هذوك ثلاث حبات اللي كانوا معلقين برك. شوفوا هذا، هذه كانت دير 640. اقسمي ال prix على زوج في 50%. oui صافي سويك 320. هي كون توصلي la somme تاع مليون تسلكي 500. شوفوا ال rose تاعها deuxième couleur. هادو كيما راهم فيهم من عامين ل5 سنين، بصح 5 تاعهم تلبس حتى ل 6 7. جيتكم دوك هاد الروب تاع البنوتي تصغيرونين. شوفوا هذه واش مداها. شوف شوف، هيا طلعونا live بارطاجيو. شوفي هذه قاعدة normalement الحبة الاخرى. عندي ثاني موديل تاع روبه هايلة، هذه عم بالي بلي تعجبكم. قعدوا منها زوج حبات سخف. شوفوا كيف جاي simple به. شوف جاية منها محلولة في الكرش. شوفوا ال jaune تاعها ثاني واش به. شوف رانيا نار... رانيا صباح الورد حبيبتي، واش راكي؟ رانيا تيا جيتي زيدي بارطاجينا شوية، طالعينا live. شوفوا هذه la robe تاع بنات. هذو كاين موديلات اللي بقاو حبه حبه. هذه كانت دير 250. شوف تا طفله صغيرة nouveau-née. شوف شوف بارطاجيو لنا في les groupes البنات. شوفوا هذا ensemble، هذه منها تصلح بيجاما وتصلح ثاني لبسه تاع خرجه. شوف بها بالفيزو تاعها، وتقدري تلبسيها روب وحدها. فيها les couleurs، فيها الروج، فيها المو، فيها في ال rose clair. وهاي هذا ما كاين. وين راكم؟ ام رواد بوغازي كاين عندنا من nouveau-né حتى 16 ans. كاين روب، كاين les ensembles ثاني حوايج ملاح. تحبي تركاوات؟ شوفوا هذا l'ensemble، هذا كان يدير 225 صغيرون. شوف c'est nouveau-né اللي عندها كتكوته صغيرة تحب تجي تشري لها وتخبي ولا تلبسوا لها في الصيف تقلشها. شوفوا واش مليح. tissu تاعو جاي في tissu تاعو جاي في ال coton. شوفوا ثاني الروبه هذه ثاني جاية في ال coton. هذه كانت دير 225 la robe. هذه deuxième couleur تاع ال jaune اللي كنت نعت لكم فيها l'ensemble هذا، تصلح بيجاما تصلح ensemble تاع خرجه. هذه كانت دير 185. 185 تقسموها لي زوج. هيا وراكم بارطاجيو طلعونا غير خليني نكمل نعت لكم الحوايج. شوفي ثاني هذا الروب، سامحيني هذه الروبات تاع طفله صغيرة مزيونه nouveau. امونه يعطيك الصحة، زيدوا بارطاجيونا في ال groupe. كاين مدام فاسيا oui تحبي تهبطي تحت تحبي تدخلي هاي. زيدوا بارطاجيو طلعونا partage، ما كاينش مرة وراكم. شوف نوديكم عندي واحد الموديل هكذا في style بيجاما، هو بيجاما هذا. شوف هذا في حتى 14 سنة، تحب ثاني تلبس بنتها تقلش بنتها. شوف مع الشورت تاعو ميكي ماوس تريكو مع الشورت بيجاما. زرقوه قول لي هذه قداه ولات. شوف واش راكم؟ نعم هذيك كانت 245 تقسمها هذه زوج تولي لك واحد 150. شوفوا deuxième couleur تاعو. شوف 6 يا رب. الحاجة اللي نهزوها طيح تحوس تتباع. شوفوا هذا، هذه كانت 245 ثاني 245 تقسمها على زوج. هذه فيها الغوج وفيها ال rose وفيها ال noir، فيها les tailles من عامين وطلع. 520 درتهم والا جبدي هذوك les ensembles اللي جبت البنات صغار وحنا عطهم نعت لي nouveau-né هما الاولين نعتهم لهم. هذه شوفوا هذه واش ملاح تا طفله صغيرة nouveau-né ال sac وال bandana. قداه كانت هذه وائل؟ 225 كانت 225 225 تقسمها. شوفي deuxième couleur تاعها. فيها rose bonbon، rose clair. شوفوا هذه ثاني واش ملاح. هذه انا كي زادت بنت خويا صغيرة ديت لها منها. شوفوا واش ملاح، فيها bandana، bodycouche و la jupe. شوف شوف زنعت لي وائل. شوفوا هذه وائل قد كانوا 225. 225. هذو اللي كانوا 225، وكل اللي بعضهم سقسموا، فيهم les couleurs وفيهم les tailles من 2 ل 5. هذيك برك اللي كنت نعات لكم حتى هذه، هذو nouveau-né من 6 mois طلع حتى ل 24 mois. شوفوا ثاني هذا تاع الشورت واش ملاح. شوف شوفوا deuxième couleur. نجيبها هذه شحال؟ شوف هذو كيما راهم 225. دوك نوريكم ثاني شوية les chemisiers تاع البنات. les chemisiers هذو اللي راهم لهنا نجيب قداه ولاو كل على بعضها تقسمهم على زوج، ولاو 120 الف هذو. فيهم les couleurs وفيهم les tailles. انا شوف شحال هذوك. شوفوا هذه فيها deux couleurs. هذو كل 245 تقسموا على زوج، قالوا لكم يجيوكم 120 الف. ما هذو ثاني كانت المتحجبات civilisées كامل يقدروا يلبسوهم، صافيهم les tailles. وين محل فاطمة فلور؟ الحانوت في روتيلاك طنجه فوق l'arrêt تاع الحمام. كاين حانوت كازابلانكا اللي يبيع les caftans حنايا شوية الفوق قدام مكتبه النهضة. سقسيهم نقول لهم مكتبه النهضة تاع بولاحيه برك ينعتوها لك. انا قدامها قد قد البازار تاعنا مكتوب بازار نجمو مود. كاين ثاني les vestes demi-saison، هام ثاني تاع بنات، ثاني فيهم صغيرة حتى الكبيرة. كحبه كتلتني l'allergie. شوفوا ثاني هذا ويلكم دوك les ensembles تاع دراري. شوف شوف هذا l'ensemble تاع دراري قداه كان يدير، قداه كان اللي يدير 380 هذاك 490. 490 وتقسموها على زوج. شوفوا ثاني هذا، شوف هذو معاهم سروال jean بال bretelles. قلنا les modèles تول بعضاهم بركة. هذو كل فيهم les tailles. قلنا رقم الهاتف انا حاطينه في la page madame، رقم الهاتف انا حاطينه في la page. دوك نعطيكم هذه فيها تريكو معاها السروال تاعها. ها وينها اختي هذيك 180؟ قد قلت لي هذه ولات كاينه هذيك ب 180 تقسمها على زوج. تقسمها على زوج. رقم الهاتف محطوط في la page. مليون لازم مليون اختي. كاين دي زوج تسلكي مليون، تزيدي واحدة وتسلكي مليون ضربه واحدة. انا دي زوج مليون تسلكي مليون، تدي ثلاثة تسلكي 1500. تحوسي زيد ندير لك شي عاوتاني، تحوسي تدي ثلاثة وتسلكي 500. هذو كل les ensembles. شوفي الولد. ها شنو هي الحاجة؟ شوف اسمع قلت لكم روحي انا عندنا جمهور. الجيلي 270 اللي deux pièces هذاك الشيء طفله صغيرة تاع الدراري اللي راهي تحت كانت 360 تولي له 290. هذه هاي الشميز اللي راهي عليها وروح. احكم. اسمع هذاك الرواب تاع les bébés. الحانوت رانا في ال route سيلاقه مدام. هاني معاك هاني معاك. الرواب اللي لاوطني مع الصباط تاعهم ويدخلوا برومو. ندير لهم برومو 300,000 بالغينا تقاشر سيرتات. يدخلوا مع هذو ولا ما يدخلوش؟ تقعد 300. هذه كانت ب 680 واللي قلبتها ب 600 وقلبتها ب 400 وذاك هي ب 300. هي يعني خير يوم حاجة ملاح. ال numéro تاع تليفون ام جواد راهو محطوط في la page، او في la page راهم حاطينه، même رانا حاطينه في les stories ثاني. ما نوا هاو دوك شوية direct ونوضو نخدمو. في الصحة ام جواد اهلا وسهلا. دوك répondre لك في ال message sur place. ام جواد ام جواد ام جواد دوك répondre عليك. شوفوا ثاني les pantacourts تاع دراري. شوف هذو كيما راهم تركيوات. ام جواد دوك répondre لك. ام جواد ام جواد ام جواد دزي لي message دوك répondre لك في la page. وراك شوفوا هذو. اهلا وسهلا، مرحبا بك ام جواد. ام جواد l'essentiel numéro تاع التليفون انا حاطينه في la page، تلقايه ثم محطوط. ام جواد اش كيفاه كون نشري مليون 600 ولا زوج ولا 500؟ هي ام محمد كي تشري بمليون تهزي بلاصة، تهزي منا، تهزي ensemble، اي حاجة تهزي جور ديري في سله حوايج، تهزي ensemble زوج ولا ثلاثة، تقسمي ال prix على زوج تسلكي النص، فهمتي؟ كي نتمو برك حنا ولا كي نتمو نحوس لك الحوايج عندنا الغاشي دوك. ام جواد دوكا كي نكملوا برك نحوز لك الحوايج، دوكا répondre لك في la page. كنا برك مدايرين live واسمو برك ما قدرتش كيفاش نعات لك كلش، فهمتيني؟ يا ما بصاري والو، الناس برك يشريو في قش العيد درنا لهم solde، هذا ما كاين. واش راح يكون صاري زعما؟ تركيباتهم دوك نزيد نعطيكم تركيبات ونحبس ال live parce que كثر شوية الغاشي برك ما نقدرش هكذا نعطيكم à l'aise، فهمتوني؟ يا مازال بديناه غير البارح برك، كي تخلص السلعة يخلص. هام تركاوات تاع البنات، يحوس على تركاوات تاع البنات. ها ها 100,000. ها فيهم ثاني من عام وطلع، فيهم les couleurs وفيهم les tailles. شحال منا؟ 100,000. هاي فيها سلعة العيد وفيها سلعة دوامي ثاني يوسف. كاين les tailles كاين les modèles ثاني. ام محمد فهمتيني يا اخي؟ شوف هذو كيما راهم ب100,000. شوف شوف اتفرجوا ال live وكش ما تحبوا تغسي ولا دزوا في les messages برك في la page répondre لكم. وكل ما نحطوا حاجة جديدة ولا كش ما نزيدوا نحطوا والله راكم تلقاو. انا كل خاطر ندير لكم live. l'essentiel التركيبات تاع البنات ثانية كاين ثاني من 6 شهور وطلع. ها العيد وشني تاع الولاد امونه؟ امونه دوكا يعني شوفي كي عاد ال solde كون جات حاجة واسمو نقدر جو نخبي لك، تخافي ثاني نخبي لكم بعد ما يجيو يشتروا هذاك ثاني كيف كيف. كاين دوك على البلاصة يحوس على les tailles ويحوس على les modèles، فهمتيني؟ هي من الاحسن كون تجي خير وتحوسي ثاني في عقلك وفي غرضك خير. كلش داخل، انا وداخل في ال promotion، فهمتيني؟ هاي عندنا مالو اللي تحبوا تديها. ليه كرهت مني؟ كيف انا كره منك راني تشيك. ال prix 690. شوفي يا ام جواد انت قلتي لي راكي من المسيله، هزي ال numéro تاع la page، انا حاطين ال numéro في la page ودزي لي في la page الحوايج اللي راكي تحوسي عليهم كي عطيتيها ونشوف لك اذا كاين ممكن نخلي لك، فهمتي؟ ولا ما كانش الله غالب. هذا واش نقدر نقول لك، نعطينا نتاع دراري 7 سنين قعدوا غير les ensembles اللي كنت نعطيكم. عاودي تفرجي ال live عاودي تفرجي ال live من الاول دوك تشوفيهم، هذوك كلهم فيهم. عاودي شوفي à zéro. شوفوا دوك انا حنحبس لكم ال live من بعد ان شاء الله ونوليكم، parce que كثر شوية غاشي ولازم نتحرك مع الدراري شوية نعاونهم، من بعد ان شاء الله راني نوليكم. ام محمد زيدي شوفي ال live بعقلك، live تاع البارح وتاع اليوم، شوفي بالاقل واللي يعجبك l'essentiel ديري capture والله. دزي لي في ال message برك، هاني نخليك. يعطيكم الصحة وربي يحفظكم، وزيدوا بارطاجيو، ودوك من بعد نزيد نولي لكم، نزيد نعطيكم الحوايج اللي ما نعرفهمكمش اكل. هام les ensembles، ندير لكم طله خفيفة l'essentiel هكذا، وزيدوا شوفوا من بعد بعقلكم. اني صورتهم لكم مع الاول. من بعد ان شاء الله راني نزيد نعت لكم. هيا تبقاو على خير ويعطيكم الصحه.